جاء في مرحلة بندر استلم الاستخبارات السعودية وسلم هذا الملف. الأمير بندر بن سلطان. بندر بن سلطان سلم هذا الملف، بدأ يعني يخطط لكيفية إنهاء الموضوع. إنهاء أي موضوع؟ موضوع بشار، إنه بيخلص الموضوع في سوريا في خلال أشهر، إنه على أساس إنه تغيير السلطة في سوريا. فهي كانت رغبة من الأمير بندر. لا، مش من بندر، كان هاي رغبتنا كلنا، مش رغبة السعودية بس هاي كان الهدف، لأنه في ثورة، والثورة تطالب بإزالة بشار الآن. ما عادت هي موضوع، لأنه عندك غرفتين عمليات، ليش موجودة؟ موجودة لهذا الهدف. طلب ميزانية ضخمة مالية في حدود 2000 مليار دولار. الأمير بندر. بس انتم هنا، انت ذكرت انت اللي متصدين للملف؟ لا لا، احنا متصدرين الملف بيجيك. احنا تصدرنا الملف اول كم شهر، بعد ما جاء بندر هو اراد انه، فصار خلاف بيننا وبين بندر على كيفية إدارة الموضوع، وجات ميزانية ضخمة البندر، وطالبوا الدول تساهم، ما ساهمت قطر في ذاك الوقت.